ان شاء الله au bout de cette séance غادي نحاولوا اننا نبريزونطيو البارتي 5 اللي هي متعلقه بلا بوليتيك ايكونوميك. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي الديفينيسيون ديال لا بوليتيك ايكونوميك اللي هي لونسومبل ديال لي زاكسيون كوهيرون بريز بار سونس ايكونوميك. وهاد لونسومبل ديال لي زاكسيون كوهيرون بريز بار بريز سونس ايكونوميك يعني انهم هما واحد المجموعه ديال التدابير ولا مجموعه واحد القرارات يتخذوهم واحد الجهات معينه باش انهم يجروا لنا بعض التغييرات في الاقتصاد ديال البلاد و نعم أعطيت بعض الشرط لبعض الأمثلة اللي ممكن أنه يوقعوا فيهم هاد القرار يتخذوا فيهم هاد القرارات اللي هما لاستابيليتي ديال لي بري من لومبلوا لي زيكيليبر اكسيتيرا. بالنسبة لي بوليتيك ايكونوميك ولا القرارات ولا السياسات الاقتصادية كيفاش يتخذوا السياسات الاقتصادية سواء يتخذوا كونجونكتورال سواء أنهم يتخذوا سور لا ستركتورال. بالنسبة كونجونكتورال une fois غتبدا تسمع كونجونكتورال اش غادي تولي تسمع لو كور تاع او اش خصك تعرف انه كونجونكتورال اش كتكون معاه تكون معاه لا كوريكسيون ديال لي زيكيليبر سيور او نيفو ديال لو مارشي ولكن وحتى لي في ديالها غيكون سيور لو كور تاع. ولكن ستركتورال تنقول ان العكس ديال كونجونكتورال يعني ان كونجونكتورال الا كانت سيور لو كور تيرم ستركتورال غتكون سيور لو لون تيرم. structurel اللي كانت دير لا موديفيكاسيون ديال ستركتور ايكونوميك راه هادي دارت لا كوريكسيون يعني الضد ديالها. او ستركتورال راه توجور الا كنا سيغ لو لون تيرم يعني لا في ديالها غيكون سيغ لو لون تيرم. هنا غنمشيو لي فونكسيون ديال لا موني والفونكسيون ديال لا موني كاينين دو تيب دو موني كاينه لا موني اونسيان هيستوريك وكاينه لا موني اللي هي اكطويل اللي تنتعاملوا بها في هذا الوقت. بالنسبه لونسيان هيستوريك كاينين 3 تيب فيها. كاين بروميير تيب اللي هي تروك. غادي نشرح تروك هي واحد المعاملات تجاريه كانوا يتعاملوا مع الناس شحال هادي وهي انه كانوا يتعاملوا مقايضه واحد النوع من المقايضه حتى المقايضه ما جات المارشانديز واحد النوع ديال المقايضه هو انه كنعطيك البيض كتعطيني الدجاج ما كاينش شي فالور ولا ما كاينش شي مقدار محدد ديالو. ابري ما شافوا انه هادشي هذا راه ماشي مزيان مش دارت لا موني اللي هي سميناها موني مارشانديز هو انه حددنا واحد لو ريفيرونس ديال واحد لي برودوي لانه ممكن نديروا بهم لي زيشونج بحالاش هاد لي ريفيرونس بحال لو بلي لور الكويفر اكسيتيرا يعني انه حددنا واحد لو ريفيرونس. الا عطيتك النحاس ولا عطيتك الذهب راه غادي تعطينا هذاك لو برودوي هذوك لي برودوي ليبي. علاش؟ حيتاش كاين ولا القمح حيتاش هذوك سو سون دي ريفيرونس وهما باش ولينا كنتعاملوا. ابري لقينا بانه ابري في ليستوار ديال الموني لقينا انه هذوك لي ميتال لقيناهم انهم تيتعاملوا بهم الناس مزيان الوغ كو تما بانت لا موني ميتاليك وانه وين كنتعاملوا بواحد العمله اللي متكونه من المعادن اللي كاينين بزاف ديال المعادن كاين الذهب كاين النحاس كاين الفضه كاين اكسيتيرا. من بعد مشينا لا موني اكطويل هنا راه تندرسوا المراحل ديال فاش كيفاش ولاو عندنا العملات. لا موني اكطويل من لا موني ميتاليك مشينا لا موني فيدوسيير. لا موني فيدوسيير هي واحد النوع ديال المال ديال لا موني اللي تحول من الميتاليك للفيدوسيير. هو انه كيفاش ولا قانوني هو انه ولات عمله مطبوعه كل منطقه ولات عندها واحد العمله ديالها تتعامل بها واحد تيكون ذهب ولا فضه ولا نحاس طابعين فيه واحد الطابع واحد الوجه ولا واحد الرمز وسماوه واحد السميه الوغ ولات عندهم عمله تيتعاملوا بها اللي هي لا موني فيدوسيير بلس زادوا لي بيي دو بونك. ابري ما الناس ولاو يتعاملوا بهذوك الفلوس اللي هما مطبوعين اشطرا تكونوا البنوك. فاش تكونوا البنوك ولاو الناس يحطوا فيهم هذوك الفلوس. علاش؟ حيت البنوك الهدف الاول كان عندهم هو انه كانوا يحميو فلوس الناس. الوغ تكونوا البنوك فاش تمشي تحط في البنك ديالك الفلوس تعطيوك واحد البيي. هذاك البيي سي ان بيي دو بنك بيي دو ديبو انك حطيت الفلوس بيي دو بنك.
من بعد الناس ولاو تيتعاملوا بهذوك البيي دو بنك. ابري تكونت لنا الموني سكريبتور. لا موني سكريبتورا اللي هي واحد لا موني سو فورم ديال ارقام في البنك، ارقام في البنك، واحد اون تيرم دو شيفر تيكونوا في البنك. تما ولات عندنا الموني سكريبتور، يعني انه وليتي عندك واحد لو شيفر تيلي في لا بنك، هو سي ان موني سكريبتور. ابري وقعت ليفولوسيون في العالم وظهرت l'informatique, etc. Alors que au niveau du développement au niveau de l'internet, بانت واحد الموني اللي هي متقدمه بزاف، اللي هي لا موني الكترونيك. سيتو موني اللي كنتعاملوا بها au niveau الكترونيك. هنا هاد لا موني هادي باقي فيها بعض الثغرات اكسيتيرا. او اشهر العملات اللي دارت توب au niveau ديال 2019 2018 et 2020 هي البيتكوين. بالنسبه لي فونكسيون ديال لا موني، هنا عندنا 3 فونكسيون. هو واحد المويان ديشونج، يعني انه ممكن نديرو به لاشا اي لا فونت ديال لي برودوي. واحد لو ريزيرف دو فالور، يعني انه هو اللي كيحدد لنا تنحطوه ريزيرف و كتبقى دائما عنده القيمه. وواحد ميزور دو فالور، يعني انه ميزور دو فالور كتعني واحد لونيتي دو كونت. الا بغينا نعطيو واحد القياس ولا بغينا نعطيو واحد القيمه لشي حاجه، كنقيموها اون تيرم ديال لارج ديال الفلوس. بالنسبه لهاد البارتي هادي غادي راه هي بارتي باينه، غادي نحاولوا انه نمشيو للبارتي ديال واحد الجدول اللي هو جدول معروف كنخدم به هنايا. واحد الجدول ديال لي تيب دو مون. بلا نحاول انه نخدموه اون تيرم ديال العوارض. هنا غادي ندير ام اللي هي موني، غادي ندير في جيسيال. اول موني اللي هي لا موني فيدوسيال. بالنسبه لا موني فيدوسيال، مناش تتكون لنا لا موني فيدوسيال؟ كما قلنا انه الموني فيدوسيال تتكون لنا اللي بيه من الموني ديفيزيونير، موني ديفيزيونير طبيعة الحال، بلوس لي بيي دو بنك. عقلوا معايا على هادشي مزيان. الوغ غنمشيو لاش الموني سكريبتورال. لا موني سكريبتورال مناش تتكون لا موني سكريبتورال؟ لا موني سكريبتورال تتكون من لي ديبو افو و مناش اخر هاد لي ديبو افو توجور تيكون عندهم واحد لو سو اون ان سولد كريديتابل. طبيعة الحال هذا لي ديبو سواء انهم تيكونوا عند لي بنك، سواء انهم تيكونوا عند لي بنك عند لا بنك، سواء انهم تيكونوا عند لي زيتابليسمون دو كريدي. ابري غادي نمشيو انه غادي نلقاو لي بلاسمون افو. مناش تكونوا هاد لي بلاسمون افو؟ هاد لي بلاسمون افو تيتكونوا من لي كونط سور كارني au compte sur livret, sur carnet, plus compte sur livret. واش اخر هما تيتكونوا من بلوس لا كاس ديبار. dernière chose اللي بقات لنا هما لي زوت اكتيف monétaires. Les autres actifs monétaires. Les autres actifs monétaires تتكون من les dépôts à terme ou من les capacités de dépôt. من les dépôts à terme طبيعة الحال
plus les certificats de dépôt. هنا غادي نديرو هنا درنا لي مون لي تيب دو مون. هنا اش غادي نديرو ولا هنا درنا لا ماس مونيتير. هنا اش غادي نديرو لي زاغريغا. غادي ندير لكم كل اغريغا ماشي تكون نحاولوا انه نخدموا نديرو جا السبوره كامله. نحاولوا انه نوازونيو نديرو جا السبوره كامله. اول اغريغا كاين هو لاغريغا 1 ام1 ماشي تكون لنا مون فيديسير بلس مون اسكريبتور. هاكا غادي نديرو ليه. هنا اش كاين عندنا ام1 اغريغا ام1. ابري غادي نمشيو غادي نلقاو لاغريغا ام2. لاغريغا ام2 ماشي تكون مون فيديسير مون اسكريبتور بلس لي بلاسمون افي. plus les placements en vue. هذا سي لاغريغا M2. غادي نمشيو غادي نلقاو لاغريغا M3. لاغريغا M3 تيتكون من M1 plus M2 يعني انه هذا سي لاغريغا M3. M3 ماشي تتكون من le monnaie judiciaire plus le monnaie scripturale plus les placements à vue plus les autres actifs monétaires. غنحاول انه نشرح هاد لا ماس مونيتير. هادي كتسمى لا ماس مونيتير. ماس مونيتير باش تكون موني فيديسير موني سكريبتورال لي بلاسمون ا فيو لي سيرتيفيكا مونيتير. بالنسبه لا موني فيديسير اللي هما لي زوطر اكتيف مونيتير بلس لي ديبو. لا ماس مونيتير ديال الموني فيديسير ماشي تكون من الموني ديفيزيونير اللي شرحنا بلس لي بيي دو. مون سكريبتورال تنقول انهم هما واحد لي ديبو ا فيو اللي تكون عندهم واحد لو سونط كريديتور شي لي زيتابليسمون شي لي بون كوميرسيال ولا لا بنك المال. وكاينه لي بلاسمون ا فيو اللي هما فيهم لي كونت سور كارني او كونت سور ليفري او الكاس ديبار. هادو ممكن انه فاش يكون عندك شي جدك كبير ولا شي جدك تسمع انه كاين عنده واحد في لابوست واحد الكونت سور كارني. هادوك سون دي كونت اللي كانوا قدام عند الناس الكبار وباقي لدابا كاين دي كونت سور كارني و دي كونت سور ليفري. بالنسبه لي زوطر اكتيف مونيتير اش فيهم لي ديبو ا تيرم اللي هما واحد لي ديبو اللي كنحطوهم واحد المده بحال كنسبوا انه واحد الانسان مبلوكي فلوسو على واحد المده ديال العام تياخذ عليهم لي زانتيري بلس كاينين لي سيرتيفيكا ديال هاد لي ديبو. هادو بالنسبه لي كونتر بارتي ديال لا بوليتيك مونيتير اول حاجه كاين لا ريزيرف انترناسيونال. ثاني حاجه كاين لي كريونس سور ليكونومي. ثالث حاجه كاين لي كريونس سور لادمينستراسيون بوبليك. ورابع حاجه كاينين لي زوطر راكوتير. بالنسبه لهاد البارتي هادي هي بارتي اللي كنت متعلقه بلا ماس مونيتير. غادي نمشيو دابا لاهم بارتي اللي كاينه وتحطات في بليزيور وطاني اللي هي البارتي ديال الكاري ماجيك. لو كاري ماجيك العقده ديال التلاميذ. هاد العقده هادي راه بطبيعه الحال غادي نحيدوها في هاد لا سيونس هادي. هاد العقده اللي هي عقده عند كل شيء كاري ماجيك. وإلا قلنا الكاري ماجيك نيكولاس كادلر كاري ماجيك. إلا قلنا الكاري ماجيك اش نقولو نيكولاس كادلر. وهنا غادي نذكرو كيفاش نحددو هاد الكاري ماجيك. كدا عقل معايا. ستابيليتي ديال لي بري تكون في رجليك هما اللي تيخليوك ستابل. لا كرواسونس تكون في دماغك هو اللي تيفكر. لومبلوا كتكون في اليمين يديك هي اللي كتخدم. لي زيكليبر اكستيريور تكونوا في اليسار يعني انه هاد اليد ديالي بغيت تبان ليكيليبر الا كانت هادي خدامه. عقل معايا مزيان.
دابا غادي نحاولوا انه نقادو هادشي هذا. بطبيعه الحال هكا غادي يكون هذا هو اليمين، غادي نديرو فيه لومبلوا. هنا غادي نديرو ستابيليتي دي بري. هنا غادي نديرو لا كرواسونس، وهنا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو لي زيكيليبر اكستيريور. دابا غتبان معايا مزيان. لومبلوا باش كنقيسوه؟ لومبلوا هو واحد لو طو ديال الشوماج. عقل معايا، لومبلوا كيعني لنا لو طو ديال الشوماج. لو طو ديال الشوماج، لو طو عقل معايا مزيان، لو طو ديال الشوماج باش ما كان هابط باش ما مزيان. يعني انه لو طو ديال الشوماج الزيرو ديالو هنا، الزيرو هنا، وكيبقى طالع وهو طالع. واحد جوج وانت غادي. لا كرواسونس ايكونوميك، لا كرواسونس ايكونوميك باش كنقيسوها بلو طو ديال لا كرواسونس. غادي نزيد الطو هنايا، طو دو كرواسونس. لو طو دو كرواسونس ها كيفاش يمشي؟ طالع من صفر، واحد جوج ثلاثة أربعة، وباش ما كان طالع باش ما مزيان، باش ما كان الطو دو كرواسونس طالع باش ما مزيان، وباش ما كان الشوماج هابط باش ما مزيان. نمشيو لي زيكيليبر اكستيريور. لي زيكيليبر اكستيريور غادي نديرو صفر هنا. علاش؟ هاد لي زيكيليبر اكستيريور اللي هما الصوت ديال لا بالونس، الصوت ديال لا بالونس، لو صوت دو لا بالونس. عقلوا معايا مزيان، هاد لي صوت دو لا بالونس سواء انه تيكون نيجاتيف سواء انه تيكون اش بوزيتيف، موان سواء انه تيكون نيجاتيف سواء انه اش يكون بوزيتيف. مزيان. هاد لا ستابيليتي ديال لي بري، ستابيليتي ديال لي بري بطبيعه الحال كيفاش غتكون؟ غتكون عكس ديال لا كروسونس ايكونوميك، يعني انه غادي تبقى هي اش غادي كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون هابطه بطبيعه الحال، ما كاينش مشكل. هنا دروكا غنخدموا عاوتاني باش بليطو. هنا راه ستابيليتي ديال لي بري راه بطبيعه الحال غتكون باش متعلقه بلو طو دانفلاسيون، وباش ما كان هذاك لو طو ديال لانفلاسيون هابط باش ما مزيان، باش ما كان لو طو ديال لانفلاسيون هابط باش ما مزيان. بالنسبه لهاد البارتي هي البارتي ديال كاري ماجيك. كاري ماجيك هكا خصك تكون عارفو. لومبلوا اللي هو لو طو ديال الشوماج خص تيكون تيمشي من صفر هكا، او ليكيليبر اكستيريور هو الصوت ديال لا بالونس كوميرسيال تيكون صفر تقريبا في الوسط، و تيكون بارتي نيجاتيف بارتي بوزيتيف، حيت الصوت ديال لا بالونس سواء انه تيكون نيجاتيف سواء انه تيكون بوزيتيف. لا كروسونس تمشي من صفر وطالع، و الطو اللي هو طو دو كروسونس و طو دانفلاسيون نورمال ستابيليتي ديال لي بري تيكون العكس ديالو. بالنسبه لهاد لابارتي هادي كانت هي الدغنيير بارتي في البوليتيك ايكونوميك. ان شاء الله نتلاقاو في البارتي الاخرى اللي هي غتكون متعلقه بالبوليتيك مونيتير. كان معكم بروف امين ايكونوميست في هاد لا سيونس اللي هي سيونس ديال البارتي 5 سور البوليتيك ايكونوميك.